اهلا وسهلا ومرحبا، صباحكم بالربح والعافية. كاينه النبيره، هذه النبيره، النبيره موتور هادو بالبركامه الزين ذاك براد وخدام. الله يبارك، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. صح يا ودي راه الضيق هنا، ما عندكش كاع كيف تصوره. فيها رتوشات على برا، فيها قرعه تاع غاز. الموتور راه موتورها تاعها d'origine، اموراتها كاع تمشي. سبيقه رتوشات برك، خربيشات كيما هذه. هاي وين هاي الحلزه هذه، واش الاخرى قال لك من البراد وخدام. صح سبارك، هذه سبارك. واش قلت لي فيها سبيقه يا شيخ؟ فيها شوية في المناجل l'arrière والحاشيه تاع. فيها في المناجل l'arrière والحاشيه تاع البيبان. صحيح. اش ما عطاوك فيها سبارك؟ سبارك قال لكم هذه فيها في المناجل تاع l'arrière وشوية في البيبان، حاجة واحدة اخرى ما كانش. لا توت مريقله كوكاكولا صح. والكيوكيو هذا، هذا قال لكم عطاوني 73 سبيقه ما فيهاش. موتور ينقص شوية زيت، الموتور ينقص شوية زيت فقط. نظيفة بس فيها موتور ينقص شوية تاع زيت. الهربي راه ما ياكلش، سيقميه ما ياكل ما هو. الاكسبريس هذيك essence ولا مازوت؟ مبيوعه، الله يربح مولها. وهذا الدبزه هذه مش تاع صاحبنا. 55 هذه راه البيع تاعها ب55. هذا الخريطة اللي راهم هنايا، هاي ال 18 لافيو، لافيو 2009 فيها côté على برا. هذا اللي منه basse clim، هذه اللي كاينه فيها côté هذا على برا، الداخل نظيف. 2009 البيع تاعها قال لكم 115. هاي يساعدكم، يساعدكم، تليق بك تجي وتليق بك سهل. 2009 قرعه غاز، 2021 وقتها تلقاكم راهم هنا في الجلفه. اي الصباحت والصباحت، هاي قصعه تاعها، القصعه خيرات، قرعه غاز فانتيه. واش عليه؟ تعال راك متنوي. ها الموتير، ها تقاطق تاعها مريقلين، خيرات ربي كاع، اللهم صل على الحبيب. الموتور افيو معروف، وقتها راهم هنا في الجلفه، البراد خيرات ربي كلش خدام. هذا الخريطة تاعهم عندنا. وكاينه ثاني لافيو لونسي هذه 2005، 2005 voile على برا، شوف كم طلع غاز vingt-deux، فيها الغاز لاباس vingt-deux. يا خيرك يا رب. موتور باطا ثاني والو، نوض démarrer ثاني حرب حرب هو طلع صور. ايه هذه قال لكم قرعه غاز 22. هذا حتى واحد زينين. الله يربح مولاها، الله يربح مولاها، الله يربح مولاها. خذي صوالحك. هذه راه هنا في وسائل. ندير numéro التليفون تاعك، دير التليفون 0 06 06 73 73 51 51 95 95 40. 40. هذا راه زيد، احنا. زيد. زيد. 066 066 00 00 46 46 59. 59. هذا راه هنا في عين والسيرة. مرحبا بكم، ما شفناها ما اللي يجي مرحبا به يعطيه. صورت الاخر.